Une fois كيتزاد عندك ولد كتحس بال centre د gravité د حياتك تبدل، كيولي هو الشمس اللي كندورو عليها كيف الكواكب. كتزاد responsabilité، واي خطوة بغيتي دير كتضرب ليها حساب مبدل على فاش كنتي بلا ولاد. وهنا ما يمكنش ما ندويش على واحد اللحظة اللي حسيت بالزمان بحال وقف فيها، واللي هي فاش هزيت ولدي لاول مرة بين يدي. نقدر نميزي بحياتي كاملة في ديك اللحظة. يقولوا لي لا بغيتي يبقى عايش خصك تموت، نتصوطا في البلاصة من البالكون بلا ما نفكر فيها جوج مرات. كنشوف داك الطريف د اللحم اللي مصدع الدنيا بالبكا ما متيقش عيني. جاب لي الله بحال غير كنحلم. جاتني هاد اللحظة قريبه للخيال على الواقع، ماشي حيت ما تسنيتهاش، ولكن حيت داك ال feeling اللي حسيت به اللي ما عمري جربت من قبل. فاش كيتزاد membre جديد في الفاميلا كلشي كيفرح، وشنو ما تزاد ما كانش غادي يكون عندنا مشكل، سواء تزاد ولد ولا بنت كلشي بحال بحال. بغيت نعاود نعيش ديك ال période من حياتي normale à travers ولدي. يقدر يكون فيها شوية د l'égoïsme ولا بزاف على حساب كيف غادا تبان ليك، وتقدر تفهمني شنو قصدت، ولكن في الاخر راه حتى وحده من هاد الاحتمالات ما كتهمني. ولكن ما عمرنا كنا كنحطو شنو غادي يبان للناس في الحسبان. سلكاتنا شي حاجة راه كنديروها، ما سلكاتناش راه كنخرجوها من الحساب.